نور، ازيك؟ الحمد لله أنا كويسة. وإنتي عامل إيه؟ كله تمام. أخبارك إيه؟ الحمد لله كله تمام. عندي وظيفة جديدة. الآن دلوقتي بشتغل في NSA. وإنتي أخبارك إيه؟ ممتازة الحمد لله. أنا بشتغل في شركة كبيرة في مدينة واشنطن دي سي. وإنتي ساكنة فين دلوقتي أنا ساكنة في مدينة أوتاوا، ولكن عايزة شقة جديدة. وإنتي ساكنة فين؟ أنا ساكنة في كولومبيا. كولومبيا، فين بالظبط؟ أنا ساكنة في شارع أوبن ميدلوي. نمرة بيتي 123. ماشي. انتي عايزة تجي معايا شقة جديدة بكرة؟ ماشي. فين دي شقة بالظبط؟ الشقة الجديدة في شارع بارادايس واي. أنا مش عارفة دي شارع. فينها من هنا؟ من هنا؟ من بنرة. من هنا؟ ماشي. من هنا لفي شمال على النور، ثم خشي يمين شارع 100. بعدين خشي أول شارع، لا خشي تاني شارع، لا خشي شمال شارع بارادايس واي. الشركة الجديدة في اليمين. ونمرة شقة كم؟ النمرات الشقة الجديدة 13. والساعة كم بكرة؟ ممكن الساعة 7. ماشي. شوفك بكرة إن شاء الله. إن شاء الله. مع السلامة. الله يسلمك. إحنا هنا. دي عمارتك؟ لا، أيوة، أنا ساكنة في الأول الدور. فيها أسانسير سلم. فيها سلم بس. فيها الدورين 2 بس. تفضلي. شكرا. قسمة فين؟ قسمتك هنا. شكرا. دي أوضة المعيشة. بحب أباكورتين. شكرا. أوضة كبيرة. ده الحمام. ستارة الدوش كبيرة. شكرا. ودي هنا أوضتي، أوضة النوم. ممتاز. دي أوضة السفرة، وفي هنا المطبخ. أختار. تشربي حاجة ساقعة أو حاجة سخنة؟ حاجة سخنة كويس. عندي قهوة وشاي. شاي لو سمحتي. عندي شاي ليمون وشاي الأسود. شاي أسود. شاي أسود كويس. ماشي. تاكلي بسكت؟ ممكن. عندي بسكت بينات باتر. ممتاز. ازاي عائلتي؟
حالتي كويسة الحمد لله. دلوقتي كنتي في إسبانيا. إسبانيا. هي إسبانيا؟ لا، هي مش إسبانيا، هي فرنساوية. ليه جدتك في إسبانيا؟ هي بتقابل أصحابها من يوروب. انتي ازاي أختك؟ الحمد لله أختي كويسة أوي. دلوقتي هي ساكنة في واشنطن دي سي. وبتشتغل دكتورة في مستشفى. ممتاز. وإزاي أختك؟ أختي كويسة الحمد لله. هي ساكنة في ولاية كاليفورنيا وهي بتشتغل مهندسة. لكن كاليفورنيا بعيد من هنا أوي. لكن عيلتي من ولاية كاليفورنيا. انتي منين؟ أنا من أستراليا. أستراليا. انتي من العاصمة؟ لا، أنا مش من سيدني. أنا من مدينة صغيرة في وسط أستراليا. مامتك وباباتك أستراليين؟ لا، هم مش أستراليين. هم من أمريكا. لكن بابايا اشتغل مع شركة أسترالية. ممتاز. الساعة كم دلوقتي؟ الساعة 5:15. 5:15. أنا آسفة. بروح السينما مع حبيبي. لكن انتي فاضية بكرة؟ أنا فاضية. ممتاز. عايزة جنبة جديدة. انتي عايزة بتروحي أكيا معايا؟ بكرة؟ بكرة إن شاء الله. إن شاء الله. مع السلامة. الله يسلمك. بعد شارع 5 يمين. لا مش يمين، شمال. خش شمال. لا يمين. لا شمال. لا. مات شمال هنا. Thank you, come again. عايزة جنبة وبلتي. في لون ايه؟ فيها لون فاتحة. ممكن وردي أو رمادي. عايزة حاجة رخيص أو غالي؟ لا مش غالي. ممكن حاجة فرحة شوية. يلا. بتحبي دي؟ لا ما بحبيش دي. ليه؟ اللون وحش. لكن فيها ناعمة أوي. صح لكن عايزة اللون أحسن. يعني جميل. طيب. يلا. يا هولي. لا. هدي. لكن أنا